من كل بلاصة. يجي وحاب يقول يكثر عليها الضغط، الناس تطيش كي العنابي كي مش العنابي، باش نوضحوا برك. منا باش نكونوا واضحين اخويا. هيا ربي يعاونك. والبلديه احنا نتمناو من الدولة تاع البلدية هذوما البالياره اعطيهم حقهم، مش هباي حتى اللي قاعد يخلصوا ما نهضروا قد اديرهم paie ملاحة ويخدم بالخدماج والخماج، يخدم بالقايله، فهمت؟ دير له paie ملاحة حتى النبحه يخدم في النبحه، فهمت؟ نفحله في الخدمة، تعطيه paie ملاحة مثال يخلص 8 ملايين وتعطيه 4 ملايين ونص ولا كذا، وتقول له هاي عندك 7 سوايع خدمة هذيك تحاسبني كذا. ها هذه اني معاك في النقطة هذه. اي لازم حتى دي النقطة. mais يوفروا لهم يوفروا لهم الالات. لا لا. يخدموا، شوف باليه عنده باليه حق عندنا 20 سنة. بالي عندنا râteau عنده لا والكروسات تاعو والمسؤول والمراقب وخدمته، ويخدم خدمته ويخلص مليح ويتبعه حتى هو ولا paie تاعو يخلص كي توصل la paie، ما يخليهوش 3 شهور ما يخدمش ويقرف وقاعد تشوف فيها ما يحوج تخص في الامور كلها. حتى الامكانيات تجيبها مع غير الحوان تدخل ال budget. تاع ال budget تاع الحوان اللي يقول لك. يدخل، صح اخويا. هنا قهوة بعيطش، هنا نشربوا قهوة من الصباح القوايل. حانوت هذا شوية ما nettoyage. هو بعيطش. السلام عليكم. حكمت لك الكاميرا اليوم، c'est bon، هاك live direct. يا خونا محرز، احرز محرز، انيس قهوة انيس وخويا ابراهيم. ها يا خويا حكمتنا، ça va والصحة؟ والله bien الحمد لله. انا عامل فيديو direct، يعني كنا في ال Champ de Mars. اسكت برك. مش سخانه ولا؟ سخانه، اسكت برك، سخانه زيد لها ابراهيم. وقت بحر ماشي راح ندير درك وقت البحر في عنابه. شفت اخويا هكا قبل الخدمة ترباخ وربي يعاونك. عملنا واحدة قهوة عشان حكاية تاع النظافة، يعني عقاب النظافة خويا الدعوة راهي. والله ما جابهم يخدموا. هم يخدموا. ما قد درك تروطوارات. هم قاعدين يعاودوا لنا في الريقولات تاع. هذه يعني قديمة هذه الحكاية. هم درك واش راح دير خدمة الشتاء يخدموها لنا في الصيف. تاع الصيف يخدموها في الشتاء، ainsi de suite. Ainsi de suite l'Algérie. C'est ça l'Algérie. ولا حصل ولا مسكينه الجزائر غير يحصلوها في الجزائر. ولا في كل ولاية عندنا مشكل درك. ولا يحصلوها غير في الجزائر مسكينه. علاه الجزائر هذه غير قول لي. حتى نعدلوها. خطينا مسكينه ارض ربي خلقها كيما الاراضي كلها تاع العالم. ها صح. اي والله صح ولا لا؟ صح. مين نعدلوها بالعقل؟ بالعقل كيفاش بالعقل؟ قدام نمشيو قاعد نمشيو 1 كيلومتر الير مش بالعقل، هذه بقى عقل. درجه درجه درجه. الناس تمشي في 300 كيلومتر à l'heure يا ولدي، واش تقول لي درجه درجه؟ الوجه تاعنا هنا. ما بقاتش. حنا كي نسطيو ننساو الحوايج. هكذا. حنا كي نسطيو. حنا الجزائريين en général كلها تتمنى، يقول لك اتمنى لك حظا سعيدا، اتمنى لك عملا موفقا، والخدمة ربي يجيب. ربي يجيب. اتمنى ان شاء الله والخدمة كيما ولدي ربي يجيب. تاع مهني. قادرة تكون وقادرة ما تكونش. اي ما تكونش هي. الهضرة اكثر من شغل في الجزائر، الهضرة اكثر من شغل. يا اخي مشاكل والله العظيم. في كل quartier تلقى 100 chômeur، impossible حتى تلقى درك الناس كل. انا عندي اقتراح برك، لما تعيديو البطالة شي يعطيهم مليون و500 يا خويا، نزيدك 2 ملايين، نزيدك 2 ملايين ويخرج يخدم خير من هو قاعد في الدار. على الاقل تفرميه يا اخي، خارجه ال budget ونخدمك اخويا. قول ابراهيم. ملاحة في حوايج ومش ملاحة في حوايج. اها قول لي في معنى ملاحة. ملاحة كيما نقولوا الناس هذوما اللي ما قراوش واحد كيما يقول لك نديروا لهم centre واحد. اها. ايوه هي ملاحة لهم كي يديروا لهم centre. مش ملاحة. ملاحة، mais على الاقل كي الدولة محتاجه يد العاملة. يكريو نظام برك يمشيو عليه برك. يعطيك الصحة، هاي قهوة. يكريو نظام يمشيو عليه. نبقاو نمشيو على الخدمة قد قد réglementaire. يخدم الشعب. فهمتك. لا تاع البطالة هذوما يخلصوا، normalement يدخلوهم يعملوا des formations يفورميوهم. هما فورميو درك كيما يدير البطالة مش الناس الكل قاعد تدي فيها. معليش حنا النسبة اللي قاعد تدي نقولوا يديو فيها 10,000 قاعدين نسحقوهم قدام 10,000 كيما يقولوا يد عامله. يمدوا فيها درك كيما الناس اللي قرات هذاك والناس يا خويا تعطيه خدمة تدي 2 مليون، نعطيك اربعة، نعطيك خمسة انا وتخدم. يا خويا يخدم nettoyage، يخدم حاجة عندك تعرفها. Électricien تخدم تروطوارات كيما دا تروطوار. بصح حاب نقول لك واحد الحاجة. هاي كيما الخدمة هذه اللي تشوفها normalement مش هو. زيد شوية تمام. تخافوا. Normalement خدمة في الشتاء هي. درك تشوفها الغبرة. غبرة و chantier. كيما سقسيك برك انت. الناس يجيو من partout. تشوف. كيما شابي شفت. شابي ونكوبا الشتاء وخارج مرجع. وما يخدموش في الليل، انا قاعد نشوف يخدم بالليل اخويا. ويخدموا فين احنا طريق في الليل يتبوش هذا الناس كيما احنا البولفور داخله واحدة خارجه واحدة. ما تقدرش تخدم. درك جيت من تما يعطيك الصحة بكري تطلع على السماء طير. تحب تقول حاجة؟ ما نقول والو. اهدر اهدر. واش جرى؟ خلينا واش جرى تما؟ انا حاب نسبك. واش جرى اللي هي في البولفار واش شفت؟ ما تفضلش. ما تقدرش تخرج. وين تخرج؟ ربي تخرج. ما تقدرش تكره معاه. عاودي بلا سبان فيديو يشوفوا لي famille. معليش. تما كان في ضغط كبير نكره حتى نهضر معاه. معليش. نسقسيك حتى واحد حتى مباصي. معليش نسقسيك برك اخوان ابراهيم، التروطوار هذا وقتها خدموه هذا التروطوار هذا. عنده واحد 15 jours. مش هذا مش هذا فهمني، مش هذا، هذا خفي هذا الفوسي هذا. نحكي لك هذا التروطوار هذا 2019. هذاك البارح يخدم 2019 2019 شكون يخدموا هذا ال projet؟ مش الشركة بلديه يخدموا هكا بلديه. انا يكون واحد projet promo تاع واحد entrepreneur هذا. ال projet تلقاه البلدية، projet الدولة شكون؟ البلدية تخلص، يجي واحد يعمل par exemple مشروع، هم المشروع ده يحطوه في كيما يقولوا في المناقصه الوطنية، يجي واحد يمدوا له projet. بصح كي يمدوا له projet normalement يسويفيوه يتبعوه. هما ما بالهمش كيما انت خدمت تروطوار 2019 وتكمل لنا rigole في 2023. Est-ce que انا حتى نشوف التروطوار مش dans les normes ال trottoir دولا ترجع لي على التروطوار كانون هذا اللي خدمني عالية. شوف كيفاش ولا كيف التروطوار، شوف التروطوار كيفاه هذا خلص عليه déjà هذا يعني عباك خدم على النبا كاملة. هذا trottoir les trottoirs تاع النبا projet كبير عباك مش حكاية تاع 100 مليون ولا. المشكل مازالوا درك كاين بلايص مازالوا يخدموا فيها. لا لو كملوه هذا تاع التروطوار انا نشوف. البلاد كملوا البلاد كاين بلايص مازال. كاين بلايص مازال. لكن راح يخدمونا بهذه غير ما يخدموش برك. انا كان كي مكتب هذه كيما الكنار هذا اللي خدموها ما تبانش الخدمة تاعو باش من هنا الشط تصب المطر وقاويه ولا يبان est-ce que الماء يمشي فيها bien ولا لا. ولا عملوه كاكا برك. دركا ça dépend قادر يكون خدمة ملاحة قادر تكون خدمة مش ملاحة. واحد ما على هما يخدموا خدمة مش في وقتها هذيك ما تشوفهاش انت مش كي تشوفها. وانت كي تجي من la colonne تاع كارتيك la colonne كي تدخل au niveau les poubelles واحد الطريق تشوفها كيف y a un changement les derniers temps ولا لا؟ كاين changement مش كيما بكري، بكري كانت نظيفة درك عندنا. درك ال population كثرت عليها. درك changement شنو راح نقول لك؟ Changement كاين كيما نقولوا ال population كثرت ياسر السكان والبني كثر ياسر. ما كانتش كيما يكثر الخدامة ياسر، كثر الخدامة البني كثر ياسر، la colonne ما بقاش كيما بكري كثر فيها البني. Parce que في la colonne تاع كثر فيها البني ياسر. صح ما بقاتش كيما بكري. يا خويا واش راح نقول لك؟ هذه قهوة بعيطش. مرحبا بك. بيجي يعطش. قال اي يا خويا ابراهيم. هاي انا تحياتي خويا، هاي بسلامه الاولاد. اعطيها عنابه انا حط حل يوتيوب. انا جيت شحال خطره لهنا قلت يوتيوب. قاعدة تاع البلاد هذه قهوة بعيط. شو جات وراحت كيما ما كانش العين ما تجيش خلاها. لا جات وراحت. قداه تجي تقعد ساعة وتروح طلوا برك تعمل زيارة خفيفة برك. واحد ساعة قاعدة ساعة برك طلع برك طلع خفيفة يا أخي مشكلة. ما تقوليش وقتها تجي فجأة. قادر تجيك حتى 4 الصباح. يا أخي. يا واش يتبعونا في كل شيء. قال اخينا قلت شو اسمك؟ اسمك الله أنيس. انيس. وعندنا محرز، يعني شباتك في محرز، خوك محرز. شاري. قلت لك يا انيس، تجي مالا فجأة. فجأة نجي، ما نعلمش وقتها راح تجي. يا كيما اليوم جات ساعة. الضوء ما كانش، الماء ما كانش. électricité وكل ساعة يكوبي. هكا ماشي بالغاز مالا، غير الغاز. غاز. قول اخونا، ça va؟ لاباس؟ انا نصوروا على فيديو تاع النابه، تحب تقول حاجة ولا شاركنا بال ها؟ يا ملاحة، زيادة الخير خيرين اخويا. قول له يا انيس، الضحكة. قول قالوا تجي الساعة العين جا 4 تاع الصباح. العين تقدر تجي حتى على 4 تاع الصباح normal. عادي. ما في ولا حتى تجي على تقدر تجي. ضيف خفيف ظريف، ها ضيف خفيف ظريف. قول. خفيف ظريف. هكذا. هيا اخويا، هاي هاي، بسلامة. صح ابراهيم، هيا ابراهيم، في الامان. احط هاي، نكتب لك ها ستيب هاي. معليش. ممكن يجي واحد كيما البارح شيء هو خير من البارح ولا البارح. هاي تحطها ونديري في اليوتيوب تخرج لك هكذا. هي حبيبي، تهلا، سلامة. لهنا رانا جهة ال منطقة الوحيد تحت تشوفينها. رحبة الزراعة هذه، راك تشوف القراي لهنا. هذا هو ال projet اللي خدموه، مازال ما كملوش، حصلوا نقول هاي عقبوه على هذا هو ال projet اللي خدموه. في الطوموبيل فوق وفي بلاصة تكسروا، هو déjà مليح وزادوا الهواء والريح. ها fossé لهنا، كرتونة قافلها بكرتونه fossé، ها وبالها، ها تزرع nettoyage ها زراعة. كسراها هذه. قافلين بها الطريق هذيا هكا، يجي واحد كبير normalement.